باكر عيد ونعيد، ناكل مرقة سعيد، سعيد قرابتنا نذبح له سعيد. ابو خسرت ويانا الاسود. وشة خرعتني ولك، ايش بيك انت؟ عباس اريد زين، اريد زين عباس، اريد زين كفشه، اريد زين. ولك انا مو حالي حالك يعني، صادق مش كثر ما مزين، انا وياك، انا اخوك ترى. انت ماكو شعر، ماكو شعر، انا اريد زين. ليش تعايرني ليش؟ عليك هاك، اخذ اخذ اخذ، يلا زين هسه. وين؟ هاي وقع المفتاح مال المخزن مالته. وين؟ شنو انت صدقت كفشتك هاي عادي؟ عجبك؟ هسه اكو حلاق وما رحنا له، ولك افتريت السماوه كلها. اكو خير، اكو اكو اكو، بس اذا ما تطلع فيسبوك وما ادري ما شنو وين. وبعدين تعال، شنو هاي الحركة مالتك الجديدة؟ ها فوق حلقة. شنو هاي؟ اريدك تتاثر بيه. شنو؟ تاثر. اتاثر بيك؟ إيه. ليش طس انت؟ مو تاثر. هسه اريد اروح زين لاخذ لك. وياك امشي، وياك امشي. يلا. عندك حدا؟ يلا قوم. اكو حدا؟ اكو. يلا امشي، انا ما امشي صدق كذب امشي. يلا. يلا امشي. يلا قوم. يلا قدامي قدامي قدامي. حياة الحلال تشوفهم كذا فاضي. ولكم خبط، شوفه سوالي زين. عندنا. ويا هاي فاضي كذا فاضي. امشي طب يلا، هسه. يلا طب يلا. طب طب. السلام عليكم. فارغ عمي؟ فارغ؟ فارغ؟ ما فارغ ها؟ فارغ؟ فارغ؟ واحد سيجي؟ شلون يمتى تجي؟ اخ واحد سيجي؟ يمتى؟ بعد قبل. من هنا. ويا اخو. ويا؟ اخوي. بعد قبل. هذا فارغ، افرغ من السريع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك فارغ؟ يا اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا ومرحبا. شلونك؟ شلونكم عندي؟ ألف زين. انت علاء؟ لا، مصلح مال المولدات. عندي لك عطلان. حرمص موت مقلد عليك. اي اي. كافي. ايش رايك؟ أنا زين. اي ما فارغ. احس شوي. تعذرني ما فارغ، وقت ما عندي والعالم كلها حاجزه على التليفون. هي شركة اسياسية. هاي بعد هذا الموضوع. عمي بس زين، هذا اخوي بس زين، شوف كبشة، شوف مفاتيح زين. هنا ما لا. حتى لو صارت النية زينة راح يصرفون لي مكاين ومقاصة ما زينة وما فارغ. هاي زين زين تعبان. تعبان وما نخلص. والحمد لله والشكر، نعمة وخير وفلوس. يعني طلعت العيدين. بس بقوا عندكم. ايش قد بنحبوب؟ ما لك شغل. كافي. هاي بك. عشان زين. ما فارغ. حبة. تعذرنا هذا اخوك؟ ايش من زمان اخواني شنو؟ الله يساعدك على هاي الكبشه هاي. بس انا هسه تلعب بيها وتزوجني؟ تزوجني؟ لا لا ما اقدر، تعذرني ما فارغ. هاي فارخين وقت ما هاي عندي. وقت العيد كلها لا؟ عجوزات. ما حد يزينك عجوزات. فوق هذا كله هسه انا مسوي وضع الطيران وما خلص الناس، لا افتح الموبايل شلون؟ دور هاي النماذج، روح بابا روح. لان ما ادري. ما اريد اقول لك بس اسمع، اسمع هاي الكلمة اللي راح اقول لك اياها، اسمع. يا هلا يا هلا دخيلك قلبي لا تشلعه، يا عمي زين بسرعة، راضي حتى لو قرعه. يا هلا حتى لو قرعه. يا هلا. أنا لازم سرى من الليل، تعبت وما بقيت الحيل، ومن عندك أصيح الويل. يا حلا يا حلا. تسريح انا ما اريد تسوي جنوب جديد، بس اللحية والتحديد. يا معود اجان العيد، يا معود اجان العيد. يا هلا. بس اسمع هاي الحكاية اللي قلت فيها، وكل حلاقه للزمان يلين. الله وياك ثم الله. يا هلا دخيلك قلبي لا تشلعه، يا عمي زين بسرعة، راضي حتى لو قرعه.